طرح على أصالة سؤال وقالوا لها ممكن تتعاوني مع الشامي، قال يلا خليه لحن لي وبركي بنغنيها سوا. أكيد لا شك سمعت، فنانة كتير كبيرة من بلدي وبتشرف فيها، وأكيد عم بشتغل على الموضوع لأنه هي حالة فريدة ومميزة وبده شيء اشتغل عليه ياخذ وقته يليق فيها، وأول ما يطلع وعد حتحبوه إن شاء الله. لكن الشغل أكيد لا شك أصالة نصري تطلب عمل وما يجهز لها يعني. بتغني style ك. ايه بعيوني. أصالة رح تجي على لبنان، أصلا عندها حفل بلبنان. توعدتوا، اتصلتوا، صار في اتصال من بعد هيدي المقابلة بين بعض؟ بدنا هودي التفاصيل هيك وراء الكواليس بدنا نعرفها. صراحة يعني ما في شيء مباشر بعد، ولكن بإذن الله أكيد حيصير، لأنه أعتقد أنه هي مرحبة فيني وبموسيقتي، وأكيد هي عادتها يعني تحتضن فنانين بلدها الجداد وتحتويهم، وأنا احترم أساتذتي. رح يكون التعاون حاطط براسك لحن أو ديو؟ يعني الحقيقة أنا مرحب بالاثنين، يعني إذا هي بدها كلام ولحن على القد بعيوني، وإذا عبالها تشاركني شيء بعيوني.